السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم في مطبخ وصفاتي. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم خبز البطاطا السائل والسريع. بصراحه بالنسبه لهذا الخبز هذا كيجي لذيذ بزاف. غنحضروا معكم ان شاء الله اليوم بجوج ديال الطرق اللي مختلفين، اللي يمكن لكم هكايا تحضروه للعشاء، وكذلك ممكن هكايا تحضروه للكوتي ولا الفطور ديال الصباح. بصراحه يا احبائي بالنسبه لهذا الخبز هذا فهو كيجي لذيذ بزاف، كيجي خبز مميز، يعني كيجي مختلف تماما على الخبز اللي كنحضروه بشكل عادي. وهكا ما غيبقى لكم حتى شي عذر اللي غيخليكم ما تحضروش الخبز في البيت ديالكم. بالنسبه لهذا الخبز راه ساهل وسريع، ما غنحتاجوا لا ندلكوه ولا نعجنوه ولا ياخذ معنا بزاف ديال الوقت. يعني من اسهل واسرع الطرق اللي يمكن لكم تحضروا بها الخبز في البيت ديالكم. ما نطولش عليكم بزاف قبل ما ندوزوا الوصفه ديالنا. ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم باش دائما نبقى بحالكم مع الوصفات الجديده والمميزه. وكذلك الا كنتوا كتزوروا القناه ديالي لاول مره، مرحبا بكم في مطبخ وصفاتي. اشتركوا في القناه وفعلوا جرس التنبيهات باش توصلوا دائما بكل جديد. وقبل ما نبداو اي وصفه ما نساوش الصلاه والسلام على الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اضبخ عليكم مع المقادير وكيفيه التحضير. بسم الله على بركه الله. في الوصفه ديال اليوم ان شاء الله غنحتاجوا فيها البطاطا. كما كتلاحظوا معي عندي هنا 4 ديال الحبات ديال البطاطا اللي كيكونوا شويه متوسطين في الحجم. المهم بالنسبه للكميه، يعني الحبات يمكن لكم ديروهم كبار ولا صغار كما حبيتوا، لان في الاخر ان شاء الله غنعطيكم القياس بالكاس. كذلك بالنسبه للبطاطا كتستخدموا اي نوع كتوفروا عليه، يعني بطاطا بيضاء ولا حمراء اللي كتوفروا عليه كديروه. المهم بالنسبه للبطاطا ديالنا في هذه المرحله هذه كنقشروها، يعني كنحيدوا لها القشور ديالها وكنرجعوا كننظفوها مره اخرى. ومن بعد ان شاء الله غنقطعوها قطع اللي كيكونوا صغار. كنقطعوها غير قطع عشوائيين بحال الاشكال هدايا، بحيث هكا ملي نديروها في الماء طيب معنا. لهذا ما خصهمش يكونوا القطع كبار. المهم بالنسبه لهاد البطاطا ان شاء الله غنسلقوها في الماء. نتوما يمكن لكم تقطعوها طريفات كما درت انايا، بصراحه دغيا كطيب ما كتاخذش بزاف الوقت في الطياب. كما يمكن لكم تخليوها الحبات صاينين وتسلقوهم كما حبيتوا. المهم هنا البطاطا ديالنا من بعد ما كنقطعوها كنديروها في الطنجره وكنعمروا عليها بالماء، يعني كنغطيو عليها بالماء بحال الاشكال هدايا. ومن بعد ان شاء الله غنديروها طيب على شعله اللي كتكون متوسطه. المهم بالنسبه للبطاطا ديالكم في حاله هكا الا درتوها طريفات ملي تكون كطيب ما تخليوهاش حتى تهرى، يعني الا هرات معكم غتشرب الماء. لهذا حاولوا تراقبوها البطاطا ديالكم غير كيدخلها الطياب كتقيسوها باليد ديالكم، ملي كتضغطوا عليها كتلقاوها طايبه بحال الشكل هذا كطفيو عليها. يعني البطاطا ما خصكمش تخليوها حتى يفوت فيها الطياب، الا فات فيها الطياب غتشرب لكم الماء. المهم في هذه المرحله هذه مباشره كنصفيو البطاطا ديالنا ومباشره كندوزو كنمعسوها. يمكن لكم تمعسوها بالشوكه ولا بالمعسه البطاطا اللي حبيتو، غير هي البطاطا ديالكم خصكم تمعسوها وهي مازال سخونه باش تمعس معكم. وكما ذكرت لكم من قبل بالنسبه للقياس غنعطيه لكم بالكاس. لهذا يمكن لكم ديروا الحبات كبار ولا صغار. هنا عندي كاس ديال العنبه اللي كيزين 150 ملل بالسوائل، وكنعمروا الكؤوس ديالنا. بالنسبه للكؤوس فانا غنحتاج 3 ديال الكؤوس ديال البطاطا يكونوا مملوئين بشكل جيد، يعني كنحاولوا نضغطوا عليهم ما نخليوش الفراغ في الكاس بحال هالشكل هدايا. وبالنسبه لهاد جوج ديال الكؤوس غنحتفظ بهم لانني غنحتاجهم فيما بعد. وبالنسبه لهاد الكاس هدايا غنوضعوه في الخلاط الكهربائي ولا في المونينيكس بحال هالشكل هدايا، وغنضيف عليه الماء اللي يكون دافي. غنضيف الكاس الاول، وبالنسبه للكاس الثاني ما غنضيفوش كامل، يعني غنخلي منه شي شويه بحال هالشكل لاننا غنحتاجه ان شاء الله فيما بعد. المهم بالنسبه للبطاطا ديالنا كنطحنوها في هذه المرحله هذه مزيان حتى كيولي القوام ديالها بحال الكريمه ولا بحال العصير ديال البنان، يعني ديال الموز. لهذا ضروري طحنوها مزيان بحال الاشكال هدايا. وبالنسبه للبطاطا يعني دغيا كتطحن، ومن بعد ما كنطحنوها كنديروها في شي زليفه ولا في شي اناء. وهذا هو الخليط ديالنا بعد ما جهزناه. المهم في هذه المرحله هذه غنضيف عليه واحد الملعقه صغيره ديال الملح، والملح كتبقى على حساب الذوق. ايضا غنحتاج 3 ديال الملاعق كبار ديال زيت الزيتون اللي يمكن لكم تستبدلوها بزيت نباتي، يعني كديروا اللي متوفر عندكم. وبالنسبه لذاك الكميه ديال الماء اللي احتفظنا بها كنضيفوا لها ملعقه كبيره غير مملوءه بالخميره ديال الخبز وكنخليوها حتى كتذوب. المهم بالنسبه للخميره ما كنضيفوهاش مع هذا الخليط ديال البطاطا، يعني بحال الا ضفتوها مع هذا الخليط هذا الحبيبات ديالها ما غيذوبوش، يعني يبقاو هكايا محجرين. وغنبداو كنضيفوا في الدقيق، يعني كنضيفوا واحد 2 ديال الكؤوس. كذلك كنضيفوا الخميره اللي كتكون دابت وواحد ملعقه كبيره ديال الخل. الدور ديال الخل كيخلي الخبز ديالنا تجي مفشفشه ومجعبه من الداخل. لهذا يمكن لكم ديروا الخل ابيض ولا الخل العادي اللي متوفر.
وغنبدا ان شاء الله بالعجن وغنكمل بالكميه ديال الاضافه ديال الدقيق. بالنسبه للكميه ديال الدقيق غنحتاج 5 ديال الكؤوس اللي هي 500 غرام. انا فقط كنقربكم شويه من الخليط، اما هي دائما كيكون كاين الاختلاف، يعني كيكونوا واحد 3 ديال الملاعق ديال الدقيق زايدين ولا ناقصين، اما في الامتصاص ديال الدقيق كاين اللي كيتشرب وكاين لا. وكذلك بالنسبه لهذا العجين هذا لان فيه البطاطا غيكون فيها شويه ديال الاختلاف، بحال هكا الا درتو البطاطا الحمراء يعني غتدخلوا كميه اكثر ديال الدقيق، لان البطاطا الحمراء كتكون كي خفيفه شي شويه. المهم يا احبائي بالنسبه للخليط غنوريكم ان شاء الله القوام ديالو كي خصو يكون. يعني في الاخير كنحصلوا هكايا على واحد الخليط اللي كيكون خفيف شي شويه، ولكن ماشي خفيف بزاف، كيكون هكايا خفاف من السفنج وتقل من الكيك بحال الشكل هدايا. وانتم ضيفوا الدقيق ديالكم غير شويه بشويه حتى تحصلوا على هذا القوام هدايا. كما ذكرت لكم دائما كيكون كاين الاختلاف، هنا كنوريكم القوام ديال العجين بسباتيلا، فالقوام ديالها راه باين بحال هالشكل. المهم بالنسبه للعجين ديالنا في هذه المرحله هذه كندهنوه بشويه ديال الزيت نباتي، وغنغطيوه ان شاء الله بواحد القطعه ديال البلاستيك وكذلك بواحد القطعه ديال الثوب وغنخليوه يختمر. وبالنسبه لذاك الكؤوس ديال البطاطا اللي احتفظنا بهم كنضيفوهم كيف مقلاه، من الافضل يكون كاين مقلاه غير لاصق. كنضيف عليهم 2 ديال الملاعق كبار ديال زيت نباتي. نمسوا البطاطا ديالنا شي شويه وكنديروا لها شويه ديال الملح، يعني ما كنكثروش، واحد القبصه صغيره ديال الفلفل الاسود لا ابزار وشويه ديال الزعتر. وكنستمروا هكايا في البطاطا ديالنا كنحركوها على شعله اللي كتكون مهيله. في هذه المرحله هذه غنضيف لها 2 ديال القطع ديال الجبن ديال الساندويتش. يمكن لكم ديروا اي نوعيه ديال الاجبان كتفضلوها، يعني يا الجبن المثلث يا الجبن الاحمر اللي متوفر عندكم كديروه. وكنستمر في التحريك بحال هالشكل هدايا. فالقوام ديال البطاطا كيولي معلك، وبصراحه بالنسبه لهاد البطاطا هذه بهاد الطريقه كتجي لذيذه بزاف. هكا البطاطا ديالنا تكون صبحت جاهزه غنخليوها تبرد، والعجين ديالنا كيكون ختامر كنخويوه من الاختمار ولا من الهواء. وفي هذه المرحله هذه غنحتاج 2 ديال المقالي. كما يمكن لكم ديروا هكايا القوالب ديال الكيك. انا لاني غنطيب الخبز ديالي في المقلاة غندير المقالي، يعني غنطيبهم غير على شعله ديال الفرنو. الا بغيتو هكايا طيبوها في الفران يمكن لكم ديروا قوالب ديال الكيك. المهم بالنسبه للمقالي ديالنا كما لاحظتوا معايا كندهنوا هكا واحد شويه ديال الزبده وكنرشوهم بشويه ديال الفينو ولا دقيق القمح الصلب، وكنديروا هكا واحد الكميه. بالنسبه لهذا المقلاه الاول كنزل فيه تقريبا نص الكميه، اما بالنسبه للمقلاه الثاني الكميه ما كنديرهاش كامله، يعني كنزل غير النص والنص كنحتفظ به. هذه هي البطاطا ديالنا. من بعد ما كتكون بردات كنزيدوا نمعسوها شي شويه وكنسرحها كيف في المقلاة وكنوضعوها في داك المقله اللي ما درناش فيه الكميه كامله ديال العجين، يعني درنا غير النص. وكنديروا كي قطع ديال الجبن. كما يمكن لكم تكتفيوا غير بداك الجبن اللي درتو في الاول. ايضا ممكن ديروا كي جبنه الموتزاريلا حتى هي كتجي زوينه بزاف. وكنسرحوا داك الكميه ديال العجين فوق البطاطا. بالنسبه لهذا الخبز غير مقلاه واحد اللي درت له البطاطا في الوسط، اما بالنسبه للمقلاه الثاني خليت الخبيزه كما هي. نتوما كيبقى على حساب الذوق ديالكم، الا بغيتوها كيديروا خبز عادي يعني بلا ما ديروا كميه كامله ديال البطاطا ديروها كي غير واحد الحبه ديال البطاطا، يعني غنحتاجوا غير كاس. بغيتوا ديروا هذا الخبز اللي كتجي عامره بالبطاطا والجبن من الداخل كديروا الكميه كامله. المهم بالنسبه للخبيزات ديالنا كنبسطوهم ولا كنقادوهم، كنديروا لهم واحد شويه ديال الفينو من الفوق وعاد كنبسطوهم، وكذلك كنقادوا لهم كاين الجوانب ديالهم بالملعقه. ومن بعد ان شاء الله غنغطيهم بواحد القطعه ديال البلاستيك وكذلك بواحد القطعه ديال الثوب، وغنخليو الخبيزات ديالنا حتى يختمروا يضاعف الحجم ديالهم. من بعد ما كيختمروا بحال هالشكل هدايا دابا ان شاء الله غندوزو باش نطيبوهم. هنايا كنوريكم الشعله ديال الفرنو. بالنسبه للشعله خصها تكون مهيله بحال هالشكل هدايا باش هكا الخبيزات ديالنا يطيبوا على خاطرهم وما يحترقوش. وكنوضعوا المقلاة ديالنا على النار وكذلك كنغطيو هكايا الخبيزات ديالنا بشي غطاء. انا غندير غير المقلاة بحال الشكل هدايا، غير هو ما خصوش يكون كيلامس السطح ديال الخبزه، يعني يمكن لكم ديروا هكايا شي قالب ديال الكيك ولا شي طبسيل اللي متوفر عندكم. المهم على شعله اللي كتكون مهيله كنخليو الخبيزات ديالنا حتى كيطيبوا باش كنعرفوهم طابوا كينشفوا من الجهه الفوقانيه. وكذلك ممكن تجيبوا هكايا شي سباتيلا وكتجنبوهم، يعني الا بانوا لكم كيتحمروا كتقلبوهم بكل سهوله وكنردوهم يطيبوا من الجهه الثانيه بنفس الطريقه بالنسبه للخبيزات الثانيه. وهذا هو الخبز ديالنا من بعد ما طاب. بالنسبه لذاك الخبزه اللي عمرناها بالبطاطا من داخل كندهنها بشويه ديال زيت الزيتون. كما يمكن لكم تدهنوها بالزبده يعني اللي حبيتو،
وكنزينوها بشويه ديال البقدونس. ودابا ان شاء الله غنحلها معكم كما كتلاحظوا معايا. فالخبز ديالنا كتجي كيا عامره بالبطاطا والجبن من الداخل. بصراحه بالنسبه لها الخبيزه هذه فهي كتجي لذيذه بزاف، كتجي كيا فيها الحشوه ديال البطاطا والجبن. ملي كنتناولوها كنلقاو فيها كي واحد المذاق مميز. يمكن لكم كتحضروها العشاء، كتجي خفيفه وسريعه في التحضير ديالها. كذلك ممكن تعمروها كيا بالجبنه الموتزاريلا الا بغيتوها كيا تجيكم مطاطيه، وملي كنوا كي كتناولوها كتحسوا بداك التعليكه. يمكن لكم ديروها كشويه ديال الجبنه الموتزاريلا، يعني ملي كديروا البطاطا كتضيفوا شويه ديال الجبن من الفوق. وهذه هي الخبيزه الثانيه، كذلك كتجي مجعبه وخفيفه. بالنسبه للخبز ديالنا كيعطيك الطبقه الخارجيه كتجي مقرمشه، ومن داخل كتجي رطبه وهشيشه بحال الشكل هدايا. والتجاوبات ديالها راه باينين، لا داعي للشكر. المهم هنايا بالنسبه للخبز ديالنا كنحل لكم باش تشوفوا القوام ديالها كيفاش كيجي من الداخل. كتجي كي مجعبه بحال السفنج من الداخل. بصراحه يا احبائي بالنسبه لهذا الخبز هذا فهو من اسرع وانجح خبز اللي يمكن لكم كيتحضروه لوليداتكم. ودغيا كيتحضر، يعني كيمكن لكم تحضروا خبزه تفطروا بها في الصباح وخبزه تعشوا بها، يعني تعمروها بالبطاطا. المهم يا احبائي هكا بقى لي الا نودعكم. الا كنتم مازالين كتشاهدوني حتى لدقيقه، شكرا بزاف على المتابعه ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم مستمر. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، وصفه ثانيه. مع السلامه.